السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غنحاولوا نبسطوا هاد l'expression D اللي كنشوفوا قدامنا. كتبان هاد l'expression معقده، علاش؟ لان فيها les lettres a et b. a et b sont deux nombres rationnels non nuls. Simplifie. Donc خصنا نبسطوا هاد التعبير هذا، l'expression، tant que ما عارفينش la valeur ديال a ولا valeur ديال b. ولكن هنا في الاخر غنشوفوا D شنو غتعطينا. تقدر تعطينا une expression fonction ديال a et b، ولا تقدر تبقى لنا عدد مثلا zéro ولا واحد، ولا حنا غنشوف. Alors باش نحسب اولا باش نبسط هاد l'expression هادي، خصني نمشي ب les étapes يكونوا logiques. ملي كنقول logique يعني الحاجه اللي كتكون منطقيه وكيتقبل العقل. بحال ياش؟ مثلا بعض الاخطاء، نوريك بعض الاخطاء اللي كيوقعوا فيهم بزاف التلاميذ. مثلا عندنا a moins b، كيعتبر بان هاد a moins b خصو يحسبها. لا، هاد a moins b، هاد l'expression هادي هكذا كتبقى كما هي كتشوفها a moins b. علاش؟ لان la valeur ديال a ما عارفينهاش و la valeur ديال b ما عارفينهاش، وهاد a بوحده و b بوحده. الا بغينا نقولوا a moins b كتبقى لنا a moins b. هنا عندنا a au carré plus b au carré، حتى هذا بعض الاخطاء، كاين اللي كيعمل a au carré او لا a b le tout au carré، هذا غلط. Donc هنايا خصنا هاد a au carré plus b au carré كتبقى كما هي. Alors شنو كنلاحظ على هاد la fraction؟ هاد la fraction ما يمكن لي نعمل لها حتى شي حاجه. الا كانت مثلا هنايا fois وهنايا fois، في هاد الحاله هادي نقدر مثلا simplifier b مع b ولا a مع a. Alors ندوزو la fraction الثانيه اللي عندنا هنا. Donc عندنا 1 ما عليها كلام sur a plus b au carré sur a. دابا هنايا نردو البال، عندنا هاد le nombre، الا بغينا نقولو c'est un nombre rationnel، وهادي c'est une fraction. Alors b au carré sur a، وهنا عندنا l'addition. دائما ملي كيكون عندنا l'addition ديال deux nombres fractionnaires، وحده فيهم fractionnaire واخرى لا، ولا بجوج بهم fractionnaires، دائما كنفكر في توحيد المقام، on réduit au même dénominateur. Donc هنا تقول لي بان هاد a هادي ما ماشي fraction. Donc دائما اي عدد كيف ما شفتيه، soit x واحد جوج ثلاثة، الا بغينا نقولوا un entier، دائما كيكون المقام ديالو، ال dénominateur ديالو هو واحد. Donc هنا عندنا a sur 1 plus b au carré sur a. Donc هنا puisque عندنا هاد le plus هذا، alors هنا يمكن لي نوحد المقام. شنو هو المقام موحد ما بين 1 et a؟ هو بطبيعه الحال هو a. دائما ملي كنجيو نوحدو المقام مع واحد، دائما كناخذ داك العدد الثاني. Alors ندوزو la fraction الثانيه، غنلاحظوا فيها نفس الشيء، عندنا a au carré sur b plus b sur 1، وهنا عندنا مادام عندنا l'addition، donc غنوحد المقام. Alors بالنسبه la première étape، donc هنا قلنا la fraction الاولى غنخليوها كما هي، اللي هي a moins b sur a au carré plus b au carré moins 1 sur. Donc هنا كنلاحظوا بان ال dénominateur commun هو a، هي a. Donc هنا عندنا واحد فاش ضربنا باش عطاتنا a، donc واحد كنضربوها في a. Alors حتى هاد a اللي عندنا هنا غنضربوها في a وعاد عطينا a au carré plus b au carré plus، عاود هنا نفس الشيء، واحد على، donc على المقام موحد هو b اللي غيكون هنا. Donc هنا a au carré sur b، يعني b ما تبدلاتش، حتى a au carré ما تبدلش. هنايا b على واحد، واحد فاش ضربنا باش عطاتنا b، donc fois b، حتى b غنضربوها fois b اللي هي b au carré. Pour la deuxième étape، donc هنايا حنا simplifiينا هاد les expressions بجوج. Donc هنا شنو كنلاحظ؟ عندنا واحد على واحد ال fraction. Donc نهار اللي كيكون عندنا واحد على x على y، هادي دائما كتساوي لنا هي y sur x. كاين فرق ما بين هاد الكتابة وهاد الكتابة، ملي كيكون هاد الكسر الفوق هو اللي صغير. Donc هنا عندنا واحد على x le tout sur y. Donc هنا في هاد الحالة هادي شنو كنديرو؟ هاد x كتضرب في هاد y اللي عندنا هنا، وبجوج بهم كيبقاو في ال dénominateur. Donc هنا واحد على x fois y. هادشي بالنسبة للتلميذ ديال الثالثة اعدادي يقدر يديرو نيشان. الاولى اعدادي ضروري خصنا ن démontrerيو les étapes. Alors donc هنا غتبقى لنا a moins b sur a au carré plus b au carré moins، donc هنايا 1 sur a au carré plus b au carré sur a غتولي هي a sur a au carré plus b au carré plus 1 sur a au carré plus b au carré sur b كتبقى لنا هي b sur a au carré plus b au carré. Donc هنا كنلاحظوا عندنا 3 fractions، عندنا la soustraction et l'addition. Donc هنا قلنا ملي كتكون عندنا la soustraction، l'addition، خصنا نوحدوا المقام. Donc هنا شنو كنلاحظوا؟ بان المقام déjà موحد، donc عندنا le même dénominateur. Alors كنحتفظوا بداك ال dénominateur اللي عندنا، اللي هو a au carré plus b au carré، وكنجمعوا ولا كنطرحوا le numérateur. Donc هنا a moins b moins a plus b. Donc هنايا a. مع moins a كيمشيو، moins b مع plus b كيمشيو، كتبقى لنا، وهنا بزاف التلاميذ كيعملوا هذا الغلط، ما كيبقى لنا شي واحد، كتبقى لنا zéro. هذا كيتسمى élément neutre فين plus et moins. صافي، plus et moins. في هاد les deux opérations شكون هو l'élément neutre ديالنا؟ هو zéro. بالنسبه la multiplication et la division، l'élément neutre ديالنا هو واحد. صافي، donc هنا بالنسبه la division، الا كان مثلا 3 على 1 كتبقى لنا هي 3، ولا مثلا 3 على 3 كتبقى لنا هي 1. Alors donc هنا تبقى لنا 0 sur a au carré plus b au carré، اللي هي D est égale في الاخر كتساوي لنا 0، لان 0 على واحد العدد كيساوي لنا 0. Donc هكذا كنكونوا شفنا هاد l'exercice ولا هاد l'expression، كنظن ساهله شي شويه، حنا سهلناها. Alors كنتمنى نكونوا استفدنا من هاد التمرين هذا. اللي بغى يعاود التمرين من جديد ويشوف الحل من بعد مزيان، راه يزيد يقوي المهاره ديالو في هذا الحساب ديال les expressions littérales ou bien calcul littéral. وما ننساش partager هذا الفيديو مع صحابك.